راكم ديروا في راسكم بلي انا زعما جوزت حياتي كاع بدروايح، زعما الحرين ودروايح زعما la classe ما تمسخرش بيا. انا انسان اللي تربيت بهذيك القرعة ريحه تاع 5 لترات، هذيك تاع فا، هذيك اللي قد ما دير ما jamais ما تخلص، jamais في حياتي jamais شتا خرجت من salle de bain تاع دارنا. هذيك جاب ربي حنا ما شريناها، جاب ربي هذيك حنا جبناها من maternité تاع الريحات، جبناها نربوها مربيه معانا 5 لترات خو، تربيت بها انا من الاخر. وانا كذلك تربيت بهذيك الروايح اللي كي تجي جايز برا زعما في ديدوش يجي لك واحد ولا غير واش عجبك يخليك تكون تمشي غايس ويجي لك هكذا بش يدير لك في وجهك بلا ما يقول لك est-ce que نسيي لك ولا خويا حاب تسير الريحة، يدير لك في وجهك تتوسوست. قلت بالك يشوف فيا قرلو ويصيد فيا بفليطوكس ولا eh ben هذوك الروايح شريتهم، هذوك الروايح تاع السلام عليكم خويا اعطيني ريحه Givenchy تاع 15000، باش ما تاع ريحه Givenchy تاع 15000 يبدا لك في قرعه هكذايا. c'est la seule ريحه اللي غير دير تريح غير une seconde، لازم غير دير تسلم باش يشموا فيك الناس بلك داير ريحه، sinon وتتبخر الرائحة. مش فاهم وقت شريت واحد الريحة قالني خويا هذه Dolce Gabbana الاخرانية شحال دير؟ قال لي دير 20000. هذاك كي درتها واش كنت نريح؟ والله غير كنت نريح شغل salade de fruits، كنت نريح مزهر خو. eh ben تربيت بهذيك الريحة، تربيت بهذيك الريحة صغيرة 15000 ويقول لك خليها تبات فريجيدر. عندي روايح متاوعين باتوا فريجيدر. انعم، لكن طورت نفسي اليوم ça va نشري ريحه، لكن انا بديت بهذوك الروايح وفيهم درت même بكريه واحد déodorant اللي كانوا يديروه كاع surtout les couples، اللي كان في عمرهم هذاك الوقت 31 ans 28 ans 27 ans، هذاك déodorant Brut يجي شغل 20 مليتير هكذا مكتوب فيه Brut. قسما بالله يا l'équipe واش يريح هذاك ال déodorant. je préfère كي نكون فوح كي نكون دايرو، mais كانوا كاع يديروه. c'est un déodorant اللي كي ديرها كتحط وبقى كيبان شغل كي دير déodorant normal، انت غير تلبس تريكو كحل وتخلص تخرج la ligne jaune هكا بيض. واش كان يريح فهمت هذاك. وكانوا surtout بكري اللي عندهم tapis d'amour يضربوا روحو كاع Brut، جدك ويتلاقى مع صاحبته. واش préfère نريح Brut ولا نريح؟ خاطر كاين اللي تلقاه يريح بالاخر ويقول له خوك داير ريحه وين داير يا سيدي داير واسمو Givenchy Top Gun. عرفوش معناتها Top Gun؟ Top Gun توابق زعما يا c'est Givenchy Top Gun l'eau salée parce que العرق يجي ملح و c'est l'eau salée Givenchy. bon نقصر l'équipe هذا مليح واحد يفحفح زعما ما يكذبوش بيف تفحفح.